سمى ابنته تخليدا لذكرى صديقه المقرب لأنه كان بالنسبة له أكثر من عائلة. اسمه الحقيقي مارك سينكلير، لكن العالم يعرفه باسم فين ديزل، وهو اسم مستعار أخفاه طويلا مثلما أخفى ماضيه الصعب. نشأ بلا أب، ولا يعرف حتى الآن من هم والداه الحقيقيان. في بداياته لم تفتح له أبواب هوليوود، فقرر إنتاج فيلم قصير بماله الخاص عن ممثل يرفض دائما في تجارب الأداء. هذا العمل وصل إلى مهرجان كان وجذب انتباه ستيفن سبيلبرغ، لتبدأ بعدها مسيرته نحو قمة هوليوود ويصبح بطل سلسلة فاست أند فيوريوس. هناك لم يجد زميلا فقط، بل أخا حقيقيا هو بول ووكر، الذي شكلت وفاته المأساوية جرحا عميقا في قلبه. وبعد سنوات حين رزق بابنة أطلق عليها اسم بول تخليدا لذكراه. ثم وبعد زمن قدم لافتة مؤثرة أخرى حين قاد ابنة بول إلى المذبح يوم زفافها، وفي تلك اللحظة أثبت أنه أوفى بوعده بأن يكون حاضرا دائما في حياتها. اكتبوا في التعليقات احترام إن كنتم ترون أن ما فعله يستحق التقدير.